واش غنربحوا ولا لا؟ اليوم واش غنربحوا ولا لا؟ يلا جاوبوني. انا جبت لكم الطريقة ان شاء الله. الطريقة غنشوفوها واش صادقة ولا كاذبة. انا عارفه واش صادقة ولا كاذبة، هذه لا علاقة لا بالتنجيم ولا بشيء ولا بتكهن ولا شيء. هذا علم انزله الله تعالى في الارض، علم، هذا علم، شئت ام ابيت، هذا علم، تمام، يوثق في علم الرمل وغيره. المهم حنا ماشي غادي نعلموا الغيب واش غيربحوا لا، حنا غنشوفوا واش هذا العلم واش صح ولا لا. المهم هادو معروفين، كيسان ديال الماء ضروري خصو يتربع بالماء، هذيك معروفة. غنشوفوا واش غيعطينا الميزان، واش غنربحوا ولا غنخسروا. بلاتي، شوف الله يرضي عليكم، هادشي ما عنده علاقة لا بتكهن لا بهادي، هذا علم صافي، علم، فهمتي؟ يعني الانسان بلا ما يبقى يدوخ. شوف واش غنربحوا، الا كنا غنربحوا غدور السلسلة على اليمين، يعني غتمشي هنا غدور هنا، الا كنا غنخسروا غدور هنا، الا كنا غنتعادلوا غتمشي هنا. بسم الله. هاد الماتش هذا واش غنربحوا ولا لا؟ يعني هنا عطانا غنربحوا هذا الماتش ان شاء الله. هنا تعطانا بهذا العلم غنربحوا. حنا غنشوفوا واش هذا العلم صح، انا عارف واش صادق ولا كاذب، حنا غنشوفوه واش صادق ولا كاذب. نتمنوا غير ما تدخل السياسة. صافي، جاوبوني بالتعليق من هنا او من هنا لتسعود، غنشوفوا واش هذا العلم صادق ولا لا. الماتش ديال المغرب مربوح خلال هذا العلم. في الليل غادي نشوفوا واش هذا العلم صادق ولا كاذب. الا كان صادق راه يعول عليه، الا كان كاذب راه يضرب به عرض الحائط. تمام. اللي بغى يتواصل معنا 06 49 99 00 37. ولكن الله يرضي عليكم قراو سورة الفتح، سورة الفتح، سورة ياسين، وسورة النصر. صافي، الله يرضي عليكم. واللي ما قدرش يقرا غير سورة النصر 9 المرات قبل الماتش. يلا كتبوا لي في التعليق واش هذا العلم غيكون صادق ولا كاذب. يلا، هذه من العلوم، ما نقدرش نطرق البوابة الكبرى، هذه من العلوم يعتمد عليها في أمور خطيرة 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 خطيرة. المهم نشوف هو الصادق ولا لا. يلا.